السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو غنشارك معكم cake roulé. اول حاجة غنصايبها la génoise. غادي ناخذ 5 ديال البيضات وجوج فانيات، شوية ديال الملحة وكاس ديال السكر. غنضرب هذا الشيء كامل وغادي نخلط النواشف عاوتاني، الدقيق والخميره وكاكاو. غادي نخلطهم وغنبقى نزيد شوية بشوية ونخلط شوية بشوية عليا باش داك البيض ما يهبطش. غادي نحاول نخلط غير بشوية وبالعقل حتى كنسالي داك الكمية ديال الدقيق اللي عندي كاملة. وغادي ناخذ الطاوه اللي غادي تدخل الفران، غادي نفرش ليها الكاغيط ديال الطبخ وغادي نخوي الخليط ديالي في الصينية وغادي نحاول نديرها متساوية. صافي، ملي وجدت الجينواز ديالي غادي نسقيها بالقهوة. غنسقيها كاملة بالقهوة وغادي نروليها في هذاك الكاغيط ونخليها على جنب. عاد غادي نوجد الكريمة، غادي ندير فيه crème chantilly العادية وديال الشكلاط، وغندير كاس ونص ديال الحليب وغادي نخلطهم حتى كيطلعوا مزيان بالطراب. صافي، الكريمة ديالي ها هي وجدات، و la génoise ديالي غادي نحيد ليها داك الكاغيط وغنسرحها وعاود نلويها في كاغيط واحد اخر. غادي نلويها دابا هكا ونخليها واحد شوية عاد باش غادي نسرحها، وغادي ندير ديك الساعة الطبقة ديال الكريمة. غادي نسرح الكريمة مزيان على la génoise وغنعاود نروليها غير بشوية، نروليها غير بشوية، وغادي ندهنها من الفوق من الكريمة اللي شاطت ليا. غادي ندهنها من الفوق وغادي ناخذ الشكلاط ندير فيها اللوز مهرمش وغنخويه فوق الكيكه. هكا كتجي الكيكه ديالي واجدة، هي بسيطة وسهلة ولكن كتجي بنينه، غير جربيها على حسابي وردي عليا. وغنشارك معاك حتى flan vanille اللي غادي ناخذ الطاوه اللي كتدخل الفرن، غندير فيها كاس ديال السكر وغنخليها فوق البوطه مهيله حتى كتولي كراميل. غندير 8 ديال البيضات وجوج sachets د ال vanille، كاس ديال السكر، كاس ديال النيدو، نص ايترو د الحليب وبواطه ديال نيسلي. غادي نخلطهم شوية مع بعضياتهم وغنعاود نطحنهم في الطحان في المونينيكس، نعاود نطحنهم مزيان باش ما يبقاوش فيهم دوك الحبيبات ديال نيدو. غادي نطحنهم عاوتاني وعاد باش غادي ندير واحد الصفايه على هذاك ال moule ديالي ونصفي داك الخليط، وهكا كيكون واجد. وندير ليه واحد الكاغي ديال السلوفان الفوق، نسدها مزيان ونحطها في الطاوه اخرى ونخوي الماء في ديك الطاوه اللي غادي نحط فيها الطاوه اللي خويت فيها الخليط. هكا غادي ندخلها للفران، غنشعل عليها الفوق والتحت، وهكا كيكون واجد دغيا كيوجد. غير كتشوفي داك الماء تشرب داك الطاوه صافي كيكون واجد. كتخلي حتى الغدا، خليته انا في الثلاجة حتى الغد لين عاد جبدته، ودغيا راه كيتحيد من ال moule وكيجي خطير. راه الا جربتي غادي يجي ادمان. انا راه اي حاجة كنشاركها معاك وهي كتكون ناجحة 100%. وهنا كيكون الشكل ديالو صراحة كتجي بنينه، كتكلها كبارده. بغيتي تزيدي عليها sauce caramel، بغيتي تزيديها صوص شكلاط، اللي بغيتي تزيدي عليها كتجي بنينه. وهنا يسالي la vidéo ديالي، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.